اهل النجف اللي يريد يجرب طرش الموصل، نهاية شارع الزهور راح تلقون محل طرشي نبع الشفاء الموصل الشهير. تعالوا نشوف شنو اكو عندهم منتجات. طرش الشفاء بالمناسبة غني عن التعريف، من 1953 هم في هذا المجال من الموصل. بالمناسبة احنا الوكيل الرسمي هنا بالأول فرع مركز مبيعات رقم 1 احنا بالفرات الأوسط. هذا الخيار همات عندهم اكثر من نوع، هذا العطروزي، عندك الخيار الناعم. طبعا هنا راح تلقون يمهم الكبب المصلاويه، اكو اكثر من 20 نوع من انواع الزيتون المخلل. باعوا عيني هواية انواع مال ثوم، هسه 2 4 6 7 انواع مال ثوم. اكو عندهم اكثر من 10 انواع مربيات. تعالوا شوفوا هنا، هنا اكو عندك باوع مربى توت، مربى تين. باعوا عيني هذه مكسرات بالعسل عندهم هنا. عندهم هنا مخللات يسووها بزيت الزيتون، عندك هذا بالتين ولوز وحبة بركة وهالسوالف هاي. هنا قبل ما تشتري اكو عندهم شيء اسمه ذوق واكل، فحاطين لكم هيك كاسات عيني حاطين بيها الايتمات مالتهم. انتظرونا بحلقة جديدة. ومكان الجماعة صاير بنهاية شارع الزهور، راح تلقون هذا المحل وهاي الواجهة، باعوا لها زين وتعالوا يمهم جربوا يمهم الطرشي والمخللات وهاي الاشياء الطيبة. في مال الله.